الله يرضى عليك. صلي على الحبيب. عليك يا شيخ رامي. الله. غربية ولادة يا شيخ. يا صلاة عليك يا علم. الله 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 الله. متوضي متوضي عليك يا شيخ رامي. الله افتح عليك. اشرب وانبسط. واجعلنا من الماء كل شيء حي. ارحم التوفى ارحمنا يا رب. محمود مش عاوز تشكيل. الله انما الشيخ رامي بناخد بايده عشان ابننا. الله اكبر. الله يكرمك. افتح عليك. محمود حبيبنا. خدك ربنا على الاسلام. اقعد بقى. ما تزعلش. يا عيني على الحب يا حلاوه. الله يرضى عليك. جميل يا عم الشيخ رامي. الله يرضى عليك. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله يرضى عليك. اهي جمال. يا غرباوي الله يرضى عليك. غربية ولادة يا حبيبي. عليك يا مولانا. قول يا حبيبي. قول يا مكر الناس الطيبة. يا حلاوته. الله اكبر. عين عليك. الله الله الله. الله يا علم. نقيب القراء يدخلك الاذاعه. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. عليك يا مولانا. يا ولد. اهري عليك يا سيدنا. يلا حاج. حاج مجدي. الله. وحدوه. الله. يا مولانا. الذين آمنوا وتطمئن
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وهكذا أيها الإخوة في الله الصلاة والسلام nhóm thế nào?